السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ بصحيحتكم؟ لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا المطروز الرائع، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا المطروز شي حاجة زوينه، شي حاجة qualité، ما فيها لا موزونة ولا سقلي. هاني كنزومي لكم شي حاجة زوينه. الناس اللي كتبغي المطروز ما فيهش، ما مشارجيش بالسقلي اولا الموزونه، simple. ها هو جبتو لكم. راه هاد الدورة راها رائعة وزوينه، واللوينات اللي فيها مبهجين وزوينين. هانتوما الطلميطه ديالها كيفاش كاينه، رائعة واعرة. هاد الدورة هادي راها فيها 12 خديه، وفيها 5 ديال المخدات الطوال بحال هكا، وفيها 4 كاريين، وفيها 13 متر، وفيها ال matelassé متر و80. ها هو حتى تفصلوا على العبار اللي عندكم. مثلا ديروا ديبارات اولا ديروا الوسط ديال السداري اولا، المهم هو تفصلوا على العبار اللي بغيتو. اللي كان مهتم بها وباغيها، هما المخدات ديالها مخيطين مصايبين، راه واجدة طالعه. اللي بغاها راه نصيفطها ليه في اي بلاصة. المهم انا كندير الارسال داخل المغرب او خارج المغرب. اللي كان مهتم بها، هاد الدورة راه كنقولوا فيها 12 خديه، و4 5 المخدات طوال، 5 المخدات، 4 ديال المخدات كاريين، 13 متر. الديبارات ديال ال matelassé راهم زوينين ورائعين. اللي كان مهتم بها او باغيها، 38 الف ريال، هي 1900 درهم. راني كندير الارسال داخل المغرب او خارج المغرب. واللي كان مهتم، النمرة ديالتي راها على الشاشه. المهم النمرة ديالتي 06 54 05 34 30. مرحبا بالجميع والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. عندي عاوتاني هذه الدورة ما شاء الله رائعه، مطروز حتى هو نفس الشكل، simple، ما فيه لا موزونه، رائع. ما خدمناش المخاد عاديين، راه خدمناهم بحال هكا بال galon والمجدول والنسالات. كاين اللي كيخدم المخاد غير هكاك simple، ما فيهم لا مجدول لا galon لا سفيفه لا والو، غير simple. هلا حنا خدمنا لكم شي حاجة qualité، شي حاجة زوينة ورائعه. شوفوا الخدمة كي دايرة فينيا. كنخدموا روسنا، ما كنعطيو حتى شي واحد يخدم لينا. كنخدموا شي حاجة رائعة لروسنا. واللي كان مهتم غير حتى الطليمطات نخيطوهم لهم. هاد الدورة هذه فيها 12 خديه، وفيها 4 بحال هكا طوال، و4 كاريين، و12 متر ديال الطلامط. اللي كان مهتم بها وباغيها، الثمن ديالها 28 الف ريال، 1400 درهم. هاد الدورة راها رائعة ومبهجه وزوينه. المهم كنقولوا فيها 12 خديه و12 متر ديال الطلامط، و4 ديال المخدات ديال الديكور، 4 كاريين او 4 طوال. وراه كنديروا الارسال جميع البلايص. واللي كان مهتم وباغيها مرحبا، راها دوره رائعة. هاني كنزومي لكم، شوفوا كيفاش دايرة، راه مطروز رائع رائع ما شاء الله تبارك الرحمن، واعر. كان مهتم وباغيها مرحبا والف مرحبا. النمرة ديال التليفون ديالتي 06 54 05 34. مرحبا بالجميع والله ييسر الجميع والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا المطروز الرائع ما شاء الله تبارك الرحمن، مبهج. شوفوا كيفاش داير، خدمناه بهذه الطريقة بالمجدول وال galon. هاني كنزومي لكم، راه مطروز رائع ما شاء الله تبارك الرحمن، زوين زوين. الناس اللي بغاو مطروز مبهج وزوين ويكون يعني كيهز لهم الوسخ، ما يبانش فيه الوسخ، الناس اللي موصيني عليه راه هو جبتو لكم. شي حاجة رائعة وشي حاجة زوينة مخيرة ناضيه. ها انتم شوفوا الطلميطه ديالتو كيف دايرة، راه صبنو وردي. الناس اللي واخدين عندي ها انتم راكم عارفيني كيفاش كنخدم. مرحبا بكم والف مرحبا. ها انتم هاد الدورة هذه فيها 10 الخدادي مخيطين مصايبين بهاد الطريقة هذه، وفيها 4 ديال المخدات الطوال، وفيها 12 متر ديال الطلامط. هكا الطلميطه راها كتبقى rouleau حتى تفصلوها على العبار اللي عندكم. واللي كان مهتم بها وباغيها مرحبا والف مرحبا. نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30. الارسال دائما داخل المغرب وخارج المغرب، وراه كنرسل حتى لباب الدار. مرحبا بكم والف مرحبا. الله ييسر يا ربي الجميع، واللي مهتم مرحبا به. السلام عليكم ورحمة الله.